حتى اذا بنعرف بعض انا وجنى. المغني المفضل عندي انا اليسا وشيرين. المغني المفضل عندها اتوقع الشامي. okay. مغني توحة المفضل شيرين، أنا كمان شيرين. طبخة توحة المفضلة مقلوبة، وأنا منسف. الطبخة المفضلة عندي أنا المقلوبة، وعندها منسف الأردني. تمام. هلا نجي للون. اللون المفضل أنا عندي كل شيء ألوان فاتحة، كل شيء ألوان، أسود كمان بحبه، يعني ما عندي لون معين، رح أقول أنا كل الألوان. وأكثر لون هي بتحبه البنفسجي. okay. لون توحة المفضل أسود، وأنا كمان أسود. هلا بدنا نحكي سناك. هي بتحب، ما بعرف، هي بتحب الشيبس وأنا بحب كمان شيبس. سناكي المفضل كل شي مالح، يعني.